السلام عليكم. منشور جديد نسمع سوية. مو آني اللي يصير شلون ما تريد، مو آني اللي يصير شلون ما تريد، ولا آني اللي يذل نفسه بمواعيد. إذا مرات تسامح مو ضعف هاي، ترى طباع القلب مو كيف تعويد. أعاتب بعض الأحيان لأن أدري العتب بالمات شي يفيد. إي والله، وإذا قلت لك أحبك بيها غلطان، لأن كانت بداية ومرحلة عيد. بألف طيحة الشاطر هيج الأمثال، بألف طيحة الشاطر هيج الأمثال. على كيفك يا عم تريض وهيد، تصح مرات زلة بلا قصد هيج، ومثل ما صح رياء تصح أجاويد. تعال اخذ الصور لا باكر تقول ساومني وعليه صار تهديد. أنا البو مالي أدري ايش عندي وياه، أنا البو مالي أدري ايش عندي وياه، مو سيد نعم بس انطي بالإيد. اللي يخون العشرة ما له حكاية وياي، اللي يخون العشرة ما له حكاية وياي، وبعد ما عنده طاقة وبالحكي نعيد، وبعد ما عنده طاقة وبالحكي نعيد. أتمنى تعجبكم. شاهين.